كم مرة حاولت تسيطر على وقتك، مشاعرك، وحتى أفكارك؟ مع ال ADHD كل شي بينهار بسرعة. تخيل لو عندك الأدوات والخبرة مش بس لتساعد حالك بل كمان تساعد غيرك. في برنامج اسمه إعداد ADHD coach معتمد. أنا معي أنا الأخصائي النفسي وال master coach دكتور هدى شعبان. فرصة تتعلم استراتيجيات لإدارة الانتباه وإدارة الوقت ومهارات التعامل مع العاطفة والانفعال وخطوات يومية لمواجهة التحديات. هالبرنامج مش بس تدريب، هو رحلة رح يمنحك شهادة دولية معتمدة ويفتح لك المجال حتى تبدأ إنك تأثر على الناس اللي حواليك وتغير كمان أنت حياتك. الدفعة الرابعة رح تبدأ ب 27 سبتمبر، وانت ممكن تكون كمان coach معتمد بال ADHD. الرابط بال bio، وإذا مهتم قول أنا مهتم حتى نبعت لك التفاصيل.